خلها بسببك يا شايل من الدار. لو كانها بردة تردونا بعد، ايش ردونا؟ ردوا تنبري منصور لو ساعتكم ما تبرد حارتها. لو ساعتكم كم هوسو؟ والله عليكم العباس ردوا بعد، يعني عليكم العباس. مو هو العام وصلنا واحد يحكي. عيوني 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 لو بكت يا اخوي، خلها خلها بسبب شي شايل من الدار. خلها فقد عمامه يقولون وفقد كل جميع اعضاي. خلها على اخوي على اخوي الجفا وراح من الدي. متحسف اليومك يا بطل يا شاب، وخل تبكي عليك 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 الاهل والاحباب. متحسف اليومك يا كاظم ويا كرار، متحسف اليومك يا بطل يا شاب يا شاب، وخل تبكي عليك الاهل والاحباب. ويا وسفه يا وسفه تموت بطلقه الارهاب، يا وسفه يا وسفه تموت بطلقه الارهاب. هم يوم صاح السيد، هم يوم صاح السيد، تنشر قلنا عليه بيوم صاح السيد، تنشر.